اي غسل. انا منين اغسل؟ قاعد ساكت، لا رايح لا طالع لا قاعد. اقول لك هاي شلون جماعة الله شبحنا وشبح قصصنا. هو الله من فوق غاضب علينا من فوق. غضب هذا من فوق من الله. قبل غضب من الله، هذا مو لا مو صدق يعطيك خبز وتربيه. رجال قاعد وساكت، لا محاشيش لا مباديش. ولك وين صايرة الخطوط؟ ماكو. إيه شلون والله طرقعة هاي، ما الله وين نروح عن الواد هاي؟ والله لو ما اخذ اعمارنا ما اهون. ونفتك من هالدنيا هاي من هالدنيا هاي خايف الوسط. الله بلا بلوى بالوادم بلوى. ثلاث نزرع. شو مع لا الوحيد طالع ما لي خلق والله ما ادري. هاي وادم ما عندها شغل. بطلعها على بعض. اي ما شاء الله. يقول لي خلي قوي لكن تسمعني خلي شنو هم الله فوقه وانتم فوق. هذا يقول له تعال اسمع، هذا يقول له تعال. الله ظالم هو من فوق قطيع وانتم فوق. الله يظلم هم يظلم الله. والله شنو الله ظالمنا كده احنا شنو؟ والله تعالى شنو هم فقير رجال الله خلاص فقير شنو؟ انا ظالم واحد. والله ظلمناهم الا كانوا انفسهم يظلمون عشان عشان مدينا. والله شنو هذا اللي يجي من ذاك اللي يجي من الله الله يزيده. ياخذونه في الحبس. ياخذونه. لا والله شلون هسه هذا نشبه هاي شلون طقع معه؟ هسه خلي هذه الوادم قاعده تقعد شويه. السكينه وين يروح السجن هناك يا ولا يولي وين يجيب لنا هناك يا وين يروح؟ هناك وين هناك خلاص صور هناك. انت تصور شنو انا عندي قال من عندي خالد ما عاد تصور من عندي. صورني انا شنو عندي صوره؟ اقول شو تصور من عندي؟ على حالاتي؟ على حالتك هو هي العيون خضر زرق عيون زرقاء. اقول له تصور من عندي شنو حلو؟ ما شاب شيب فالشياب شيب وانت البك بعد الله.